واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان والتقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب والسلم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ جئتموه إذ التقيتم في أعينكم قليل ويقلدكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. إذ يريدهم الله بمنامك قليلا ولو أراكم كثيرا لمشيتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم أنه عليكم بذات الصدور. وإذ يريدموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقلدكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لم تكن واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وآتوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم وكرهوا رئاء الناس يصدون عن سبيل الله والله ما يعملون محيط. وإذ تجاوز الشيطان أعمالهم فقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نقص على عدوه قال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء أيديهم من يتوكل على الله وإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم عذاب الله ذلك ما قدمت أيديكم أن الله ليس بظلام للعبيد. كتب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم بذنوبهم إن الله عزيز شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يكن غير نعمة أنعمها على قوم غير ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كتب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم بذنوبهم وأورثنا على فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا هم ظالمون الذين عاهدت منهم ينقضون عهدا في كل مرة وهم لا يتقون. وإما تخافن في الحرب فشرد به من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فاقتلهم على سواء الله لا يحب الظالمين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم استطاعوا من قوة من رباط الليل ترهبون بعدكم الله يعلمكم وآخرين من دون الله تعلمونهم الله يعلم ما تنفق من شيء في سبيل الله يريدكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم جنح لها فتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا ما يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره بالمؤمنين وألف بين قلوبهم وأنت جميعا ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن كنتم معشرون صابرون يغلبون الذين منكم يغلبون من الذين كفروا بأنهم لا يفقهون. ألا خفف الله عنهم ولمن أنفسوا ضعف منكم منهم صابرا يغلب بيمين وإن يكن منكم من يغلب فقد بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له صلاة يزيدون من الله تريدون أن تنجب الله في ذكر الله عزيز حكيم. لولا كتاب الله سبق لنصدق فيما تصنع عذاب فقلوا ما غير الحلال طيب وإن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن يجدكم من الأسرار على الأرض في قلوبهم خيرا يؤتيكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم الله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خلوا الله منهم قبل فأمكن منهم الله عزيز حكيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آمنوا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ولا يجدوا شيطان يهاجر وإن استنكروا بالدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبين ميثاق والله ما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض لا تفعلوا تكن فتنة في الله وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آمنوا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا بعضهم وهاجروا وجاهدوا معهم أولئك منهم أولو الأرحام بعضهم أولئك بعد في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدوا من المشركين المصيبة إلا من أربع أشهر وعلموا أنه غير معجز الله وأن الله هو الزاق وعذاب من الله ورسوله إلى الناس وحج لا تجد الله بريء من المشركين ورسوله وأن تنصروا خير لكم إن تولوا فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدوا من المشركين ثم لم ينقصوهم شيئا ولم يظاهروا عليه أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدة الله خير للمتقين. وإذا سلك الأشهر الحرم فقولوا للمشركين حيث وجدتموهم فخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخذوا سبيلهم والله غفور رحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله
الحرام واستقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهر عليكم لا يأتوا بكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأتاكم المنكر والظالمون يشترون بآيات الله ثمنا قليلا يصدون عن سبيل الله ما كانوا يعملون لا يرزقون بمؤمن إلا ولا ذمة أولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثروا إيمانهم بعد عهدهم وطعنوا في دينهم وقالوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لولا أنهم ينتهون لا تقالوا كما نكثروا إيمانهم وهم بإقرار رسول بل وراء تخشون الله وقال نخشى المؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بيديكم ويخزي وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غير قلوب ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تدخلوا الله يعلم الله الذي جعل منكم ولم يتخذ من دون الله ولا رسوله ولا نبي وليس الله قليل ما تعملون ما كان للمشركين أن يعملوا مساجد الله الشاهدين على أنفسهم فيذكروا الله وشهادة تعملون وكنا نسألون إنما يعلم مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله ثم جاهد في سبيل الله يتبعه الله والله لا يهدي والله لا يهدي الظالمين والله لا يهدي الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله أولئك الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه وإدخالهم جنات فيها نعيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولوا منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساجد ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله وتربصوا فيغفر الله يغفر الله ولا يهدي القوم الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم ولم تغن عنكم شيئا ولا تفعلتم ولا تمارستم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وأنزل جنودا لم تروها وعقب الذين كفروا ذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله بعد ذلك على من شاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا فيمسكم عندكم وسوف يبينكم الله من فضله إن شاء الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا يؤمنون ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دينهم من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك يقول يستعجل مثل ذلك قول الذين كفروا من قد قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا الأحبار ورهبانا أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وقالوا إنا لنعبد إلها وإنا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويغفر الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان يأكلون أموال الناس بالباطل ليصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله بشرهم عذاب أليم يوم يحمى على في نار جهنم فتقطع بها جباههم وجنوبهم هذا ما كنزتم لأنفسكم وذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم ولا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتل لكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما المسيح زيادة بالكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما يحرمونه عاما لجواره وعند ما حرم الله ويحل ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم الله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم جاءكم لكم من سبيل الله تكفروا من الله رضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا من الآخرة إلا قليل إلا تنظروا يعذبكم عذابا أليم يستقبلكم غيركم لا تضروا شيئا والله ولا تكن قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثانية اثنين وما في يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا لا تنظروا سكينته عليه وأيدك جنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم إن تدعوا خفافا وتطالوا وجعلوا في أموالكم وانفسكم في سبيل الله ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا باسطا لاتبعوك ولا تنفعون ثانيا الشرك وسيعلمون أن كلا إذا استطعنا لخرجنا معكم ولكم والله على لكم كاذبون عفى الله عنك لما كنت الله يتبين لك الذي أسلم وتعالى الكافرين لا يستأذنك الذي يسلم من ذلك من آخر من ذلك في أموالهم الله عليهم المتقين إنما يستأذنك
عدة عدة ولكن كثر الله ديانا فثبت ما قيل فعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادكم إلا خبرا ولأوتوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لكم الله عليم الظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل فاتقوا لكم حتى جاء الحق وظهر الله كارهون ومنهم من يقول الذي ولا تفتنوا في الفتنة سقط وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبح حسنة تسؤهم وإن تصبح مصيبة يقول ولا تتنظر من قبل تولوا فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم مصيبته الله بعذاب عنده بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا وكرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منا نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم صالحون ولا يأتون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم في الحياة الدنيا ويذهب أنفسهم كافرون ويحلفون بالله لهم لم يكونوا منهم ولكنهم قوم يفرحون لو يجدون ملجأ ومغارات واتخذوا وبكره وهم يجمعون ومنهم من يلمسك في الصدقات فإن عرفوا من نار وإن عرفوا من حيث يسقطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله قالوا حسبنا الله يؤتينا الله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والرقاب والغارمين في سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. الذين يقولون النبي يقولون هو رسول خير لكم من الذين يؤمنون ورحمة الذين آمنوا منكم الذين يؤتون رسول الله ورحمة عليهم يخرجون من لا يؤمنون الله ورسوله ويعلمون إن كانوا مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادث الله ورسوله وأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الفرج العظيم يحسب المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم يستهزئون الله ورسوله ما تحذرون ولا يشاءون ما يقولون إنما كنا نحن العبد لكن لا رسول كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم عليهم إن عفوا طائفة منهم يعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله ونسيهم من المنافقين والمؤمنون والفاسقون وعلى الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مهين الذين كانوا يستكبرون وهم وما لا تستمتعوا بصلاتهم استمتعوا بصلاتهم كما استمتع الذين من قبلكم بصلاتهم كالذي صاروا أولئك حبطت أعمالهم والله أولئك هم الخاسرون ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم ومنهم عاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب المدينة والمؤتفكات رسل بالبينات ما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إنه عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وساكن طيبة في الجنة عنه رضوان من الله ذلك هو الفوز العظيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين نغلظ عليهم مغفرة جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا عن إسلامهم معهم ما لم ينالوا ما نالهم إلا أن آمنوا ورسوله من فضله فليتوبوا خيرا ويعذبهم عذابا أليما في الدنيا والآخرة عذابا أليما في الدنيا والآخرة كما لم المرسلين ومنهم من عاهد الله إن كان من فضلنا فاتقنا الله نكون من الصالحين فلما من فضله تقبل به وتولى الله عنهم فأعقبهم نفاقا في قلوبهم لا يلقونه ما خلق الله ما وعدوه وإنا كانوا يحزنون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواه وأن الله علام الغيوب الذين يلبسون المتطيعين من المؤمنين بالصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم يستغفرون سخط الله منهم عذاب أليم استغفر لهم لا تستغفر لهم تستغفر لهم 70 مرة فيغفر الله ذلك أنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. ولله خلقنا من عدل ورسول الله يجدوا ويجاهدوا بمالهم وأنفسهم في سبيل الله قالوا لا تنظروا بالحرب لا تنظروا حرب كان الشهر والجزاء والقليل والجد كثيرا جزاء كان يكسبون فإن رجع الله إلى طائفة منهم استأذن فليخرجوا فلم تخرجوا معي أبدا فلم قاتلوا معي عبد وإنهم رجعوا بالقعود ولا ترفعوا بالخائفين ولا تصلي على أحد ما تكفر ولا تقبل قبل إنهم كفروا بالله ورسوله فاسقون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم في الدنيا ويذهب أنفسهم كافرون
وإذا أنزل سورة نزلت بالله فجاءت مع رسول استأذنك والطويل من قالوا تترك مع القاعدين رسول يكون مع العوالم وطبع الله على قلوبهم فهم لا يفقهون لكن الرسول الذين آمنوا جمعوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم لا يعلمون خيرا لا يكون مفلحون أعد الله لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذبون من الأعراب ليؤذن لهم عدلا لك فكذبوا فكذبوا ورسوله سيصيب الذين كفروا عذاب غليظ ليس على الغرباء ولا على الأعمى ولا على الغائب إنما يجدون حرجا إذا نسوا الله يضربون على المسلمين من سبيل الله الرحيم ولا على الذين إذا آتوا لتحملهم فلا يجدون حملكم على البر وأعين تفيض من الدمع حزنا لا يجدون يطيقون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا يقولون عن خوارج وبعلى قلوبهم فهم لا يعلمون